هذا 12 و80. 12 و80. ربي، اناثي ولا ذكور؟ فيهم 4 اناثي و20 ذكر. فيهم 4 اناثي و20 ذكر. اذا قلت له فيهم ان شاء الله؟ 12 و80. 12 و80، ربي يبارك. هذا فيهم 12 و80 ما شاء الله. 7 ملايين، اهدر معايا. 7 ملايين على بعضهم ما شاء الله. اعطوا فيهم 7 على بعضهم. يعطوك في الخير يا حبيبي. هذوما في زوز واش عطوا فيهم؟ 4 ملايين في زوز. 4 ملايين هذوك في زوز. ما شاء الله. واش عطوا فيها الخير هذا بابا؟ 12 و200 ما شاء الله. عطوا فيه 12 و200 الخير هذا. والخير واش عطوا فيه؟ 28. ربي يبارك. ذكور ولا اناثي؟ كعبه واحدة انثى. عطوا فيهم 22 28 ما شاء الله. ها. ربي يبارك فيك. surtout الشيخ هذا. واش يقول السوق اليوم؟ السوق اليوم راهو يقول ويقول. واش يقول؟ ايه يقول الرجال متحزمين ويجاروا. ايوه. على الكباش نتاع العيد. أيوة. والحال راهو بعيد. يكون بالاقل مخلوق. ربي يبارك فيك. واش عطوا فيها صاحبي؟ 8 غير 100. 8 غير 100 ما شاء الله. ما شاء الله. ذبحوني بزوزه. والخير هذوما بوي؟ 23 35. هذوما الصغار في زوج 23. هذا واحد 23. هذاك 23 واللي من هيه 35. ربي يبارك. السلام عليكم. واش عطوك في الخير؟ واش يقول الخروف من؟ الخروف قد عطوا فيها بابا؟ منا الخير هذا ربي يبارك فيك. 14 ونص ما شاء الله. هاي 14 ونص. ذكور ولا ناثي؟ ذكور. ما شاء الله. هاي هذا مازال جدي. هذا مازال جدي. ما سموش. ما سموش ربي يبارك. هاي هذا مازال ما سموش. والجدي هذا الصغير؟ ما سموش. جدي هذا ما سموش. والاخر؟ هذا عطو 6 ونص. هذا عطو 6 ونص ان شاء الله. خير هذا حبيبي. هذا فيه 6 2. هذا 6 2 ما شاء الله. وهذا 4 52. وهذا 4 52. ايوه ما شاء الله. وشوف في السوق تاع الخرو تاع المعيز اليوم. شوي ناقص شوية، ناقص شوية على السبت اللي فات. ربي يبارك، ربي يرزقهم ان شاء الله. الخير يا حبيبي. 29 توام في 4. عطوا فيه 29 ما شاء الله. ها على بعضها. عيا ما شاء الله. يخلصوه. عيا القندوره. قال لك ولادتهم يخلصوه ما شاء الله. عطوا 29. عطوا 29. عندهم 5 ذكور و4 اناث. 5 ذكور و4 اناث. خلينا نمشي. الخير هذاك حبيبي 10 ما شاء الله. 4 هذا ما شاء الله. هاو 4 عطوا فيه 10. والخير هذا حبيبي تباعه وقداه تباع. انا حبيت برك هو يمثل 8 غير 100. 8 غير 100 ما شاء الله. والله غير ما شاء الله ما تعيبش ياسر. 8 غير 100 تباع. هذا قال لكم فيه رجله معوجة ما شاء الله. ها في الخير هذا حبيبي 19 ونص. 19 ونص ما شاء الله. ذكور على بعضها. 5 5 5 44 فيهم 5 اناثي ما شاء الله. ما شاء الله. عطوا فيه 11. عطوا فيه 11 مليون. راه السوق معمر، كنصوروا كان بالسيف اليوم. عطوا 11 مليون. هذا واش عطوا فيه حبيبي؟ 17 ونص ما شاء الله. هاي سمو 49 خرفان يا اخي. علوشات. علوشات كما نقولوا حنا. هما قال لك علوشات راهم عيب، خروفات راهم 49 ما شاء الله. هاي ها خروفات صغار عطوا فيهم 49. جمال. 649 خرفان يا اخي. علوشات. علوشات كما نقولوا احنا، هما قال لك علوشات راهم عيب، خروفات راهم 49 ما شاء الله. هاي ها خروفات صغار عطوا فيهم 49 جمال. السلام عليكم، والخير واش عطوا فيه؟ 47 ما شاء الله. ها الخير هذا عطوا فيه 47 ما شاء الله. مليح مليح 47. 47 تعيد هذه 47 تعيد صح جمال وفرات قدام ما ساموش ما شاء الله. واش عطوا فيها؟ 7 مليون و400. خروفات ولا خرفان؟ علوشات عندهم انثى وذكر. ايوا خروفات عندهم انثى وذكر، هاوليك عطوا 7 و400 ما شاء الله. وش تشوف في السوق اليوم؟ كان سمعت الاسوام باهت اخويا، باهت ربي يبارك. والاسوام لاباس نعيدوا يعني ان شاء الله. ان شاء الله ربي يبارك فيك يا بابا. 8200 خرفان. في النهار خرفان او مازالوا حليبه. 8200 عطوا فيهم 8200. والسردي ربي يبارك واش عطوا فيها يا بابا؟ عطونا 10 جمال. عطوك 10 جمال ربي يبارك. هاي هذوما اثنين normalement. خرفان. خرفان هام خرفان قال لك عطوا 10 و800. 10 جمال. 10 جمال ما شاء الله. هاي وش يقول السوق اليوم تاع الخرفان؟ السوق اليوم طايح. طايح. ان شاء الله يزيد يطيح. خلي الناس تعيد. ما ضحك خاف على روحه. ان شاء الله ربي. امين ان شاء الله يا رب. امين. بسم الله الرحمن الرحيم. السوق نتاع اليوم راهو موافق، راهو في تناول الجميع ان شاء الله. حتى الزوالي راهو يعيد، يعني السلعة الباهيه تاع اللي طايحة قبل توا راهي متناول الجميع، الناس كلها تعيد. والسوق راهو الناس الكل يعني تعيد. واش راه نقول خويا؟ السوق راهو تاع الناس الكل، كي الزوالي كي المركوانتي، اللي عنده القليل يدي القليل، اللي عنده الكثير يدي الكثير. هذا هو. الخير هذا فيه 7 و200. 7 و200 خرفان. الخير منا عطوا فيه 81. ام خرفان عطوا 81. كبير وال50 العشية يقول لا بروستات هاي عندنا في بلادنا في بعض. عاود وكبا هذه نصيحة لله، سمع مليحة ودي ما عندي حكمه ودي ما عندي فايده. او على البوسعدي سقسي عليا المواله، سقسي عليا الخير. 7 ملايين و100. خرفان 7 ملايين و100. ربي يبارك. 7 ملايين و100. الخير 63. 63 ذكور ولا اناث؟ ذكور كله. ذكور كله ما شاء الله. ذكور عطوا فيه 6 ملايين و300 جمال. قدام الراس 27. 27 27 ما شاء الله. 6 ملايين و300 جمال. الخير عطوا فيه 11 300. 11 300 ما شاء الله. 13 ونص. 13 ونص الخير هذا ربي يبارك. عطوا فيه 13 ونص. هاي هذا بابا 12. 12 ما شاء الله. ما شاء الله. هاي 12 مليون. واش عطوك بابا؟ عطوني 62 اخويا. 62 ذكور كلها. لا انا في كل خروفات كما نقولوا. خروف عطوا 62 جمال على بعضها ما شاء الله. الخير هذا 13 مليون جمال ما شاء الله. 13 مليون. الخير 7 و300 قال لكم. 7 ملايين و300. ذكور هذوما اناثي 7 و300 ما شاء الله. الشيخ 9 10 ونص ما شاء الله. 10 ونص. الخير هذا عطوا فيه 10 ونص ما شاء الله. يقول راني مريض راني مريض راني مريض، هو كذا كلش. الخير هذا عطوا فيه 15 ما شاء الله، 15 مليون. والخير هذا قال لكم جمال اعطوني 10 ملايين، 10 ملايين جمال، ما شاء الله. الخير هذا عطوا فيه 13 غير 200، هاي اعطونا 13، قال لك اعطوهم 13 غير 200 ما شاء الله. السردي كله. الخير هذا قال لكم اعطوا فيه 12 ونص، 12 ونص. الخير هذا عطوا فيه 9 ونص، قال لكم عطوا فيه 9 ونص على بعضها، عطوا فيه 9 ونص جمال. واش عطوا فيه من هنا حبيبي؟ 13 ونص. 13 ونص 10 الكل. ربي يبارك. وعندهم فرد؟ لا كاين زوج زايدين. كاين زوج زايدين ما شاء الله. الخير هذا عطوا فيه 10 و500 ما شاء الله، عطوا فيه 10 و500. ربي يبارك. عنده 9 شهور راه. ربي يبارك. هيا سيدي، هذا هو الباندا تاع الشريعة. ها عطوا قداش عطوا فيهم؟ 10 ونص، 10 و500. ربي يبارك. ايوه الخير هذا عطوا فيه 10 و500 ما شاء الله، عطوا فيه 10 و500. ربي يبارك. عنده 9 شهور راه. ربي يبارك. هيا سيدي، هذا هو الباندا تاع الشريعة. ها عطوا قداش عطوا فيهم؟ 10 ونص، 10 و500. ربي يبارك. ايوه واش عطوك منا في الخير الشيخ؟ 69. 69 ما شاء الله، ربي يبارك. عطوك 69. هذا واش عطوا فيها حبيبي؟ نعم. واش عطوا فيها الخير هذا؟ اي 13 في واحد 14 ونص. 13 وبايع اللي من هي 14 ونص. 14 ونص الدرهم. ما شاء الله. سلعة الدرمون. سلعة الدرمون قال لكم، هيا ما شاء الله. هاي يا سيدي خير. في الخير يا بابا. عطوا فيه 11. 11 جماله ما شاء الله. الخير عطوا فيه 11 جمال. اثنين كل على بعضها ما شاء الله. هاي النعجات هذوما عطوا فيهم 14 مع اولادهم، من هنا عطوا فيهم 14 ان شاء الله، عطوا فيهم 14. هذه خروفه كما نقولوا حنا، عطوا 6 ملايين جمال ما شاء الله، عطوا فيها 6 ملايين جمال. ربي يبارك. هذو العجاج ياسين، هذاك ياسين، ياسين مولاي ياسين. واش عطوا فيهم يا سي ياسين؟ 12 مليون. 12 مليون ربي يبارك. وعندهم توام ولا فراد؟ نعم. توام ولا فراد؟ هي 26 ناجره، 26 خروف، وزايد 7 خرفان صغار و15 شهر زيادة. ربي يبارك. عطوا فيهم 12 مليون. هاي ما شاء الله. هذيك تقدر تبعثها لمكة بعد هذا. هي 11700. 11700 ما شاء الله. ايوه. 5 على ميلاد، واحدة والده، واحدة مبخره. 5 على ميلاد، واحدة والده، واحدة مبخره. واحدة مبخره ما شاء الله. هاي اخر ربي يا هاوليك ولدها الاخرى ما شاء الله. الخير هذا ما شاء الله قال لك اعطوني 14 ونص، عطوا فيه 14 ونص. الخير هذا تباع ربي قداش تباع؟ كان حب 16 غير 200. هذا قال لك تباع 16 غير 200. الخير هذا ما شاء الله. ها هاي رسله ما شاء الله. هاي بعت ب 16. السلعة راهي متوفرة، الاسوام راهي معقولة. الى لقيتي سلعه كيما هذه مثلا ب 15 ولا ب 16، دير حسابك بانه السيد اللي باعها بالسومه هذه راه شاريها ب 8 9 خروف. ما تفشلكمش، السلعة راهي عادية، الاسوام راهي عادية. وان شاء الله يعيدوا لامك كلها ان شاء الله. الخير هذا 48 ونص. 48 ذكور ولا؟ في مذكر واحد. في مذكر واحد والباقي هذا ما الراجل الطاح. هاوي 48 ونص. 48 ونص ما شاء الله. 48 ونص حلو الشيء تعطوا 48 ونص. ما شاء الله. هذا عطوا فيه 23 100. نعجات عندهم توام ما شاء الله. ها عطوا 23 مليون و100. هاو يرضع من امه. ها هذا حبيبي 95 5 95 ما شاء الله، يعني 9 ملايين ونص. في 10 98 في 10 98. ربي يبارك. هاي ما شاء الله. الخير هذا ما شاء الله ثاني عطوا فيه 9300 9300. خرفان حليب، خرفان حليب. والسوق وش تشوف فيه اليوم؟ والله غالي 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 ومازال يغلى، غالي ومازال يغلى. والسوق كاين، والبيع كاين ولا ما كاش؟ والبيع كاين ولا ما كاش؟ في الرادي بعد كاين، في الرادي بعد كاين ما شاء الله. كاينين خرجوها فيه ان شاء الله. عطونا 14 ونص. 14 ونص ما شاء الله. بارك فيك ان شاء الله. الخير هذا عطوا فيه 14 ونص. 14 ونص الوالدة، الوالدة وهذوك اولادها. هذوك اولادها. فردي ولا فيها 11 متاومه، 30 نعجة فيها 11 متاومه، 30 نعجة فيها 11 متاومه ما شاء الله. 17 ونص هذا عطوا فيه 6 ما شاء الله. خرفانه اناثي، خروفات كما يقولوا ما شاء الله. وش عطيت في الخير هذا؟ 15 ونص. 15 ونص، 5 توام و9 فردي ما شاء الله. نجاة ربي يبارك، حتى اولادهم كبار ما شاء الله. هادو خطير. والخرفان هذوما عطوا فيهم 9 ونص، هذوما مازالوا حليب normalement. مازالوا حليب هذوما، عطوا فيهم 9 ونص. هاي يا سيدي ما شاء الله. ان شاء الله السوق يطلع، مازال ناقص شوية. العين خير، العين خير. نحن السوق واطي شوي ساتين، وزيد يطلع شوية باش خلص النخيل هذه غير يعني. الخير عطوا فيه 56 قال لكم. هاي 56 5 ملايين و600 الخير هذا. الخروفات هذوما خروفات عطوا فيهم 46 ما شاء الله. والذكور هذوما عطوا فيهم 55 5 ملايين و500 ما شاء الله. عطوا فيهم déjà 56 56. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. تسأل على الأسعار، الأسعار الغلمة قليلة، الشيء اللي كاين ما يكفيش الناس اللي قادرين باش يشروا، والإنتاج اللي يتعلق بالتربة كامل يخضع للطلب والعرض، طلب أكثر من العرض. هذا واش نحب نقول. السوق اليوم فيه طلب، كان طلب على السلعة، والسوق ما جاش مصرجي اليوم، ناقص السلعة، ما كانش، قليله قليله. والسوق وين يروح؟ كي تعود السلعة قليله يروح للتجار، التجار يبقى يكرز السوق، يزيد من 500 حتى 2 ملايين بالراس. ما عادش يقدر اللي باش يضحي، ما عادش يقدر يشري من عند الموال direct، يشري من عند اللي يعاود السوق من 500 ل 2 ملايين زيادة. هذا هو، هذه الاحتمال الاول. بارك الله فيك. هاي هذا الخير هذا قال لك عطوني فيه 12 ما شاء الله. ها هذا رباع رباعه خرفانه ما شاء الله، ما شاء الله. عطوا فيه 12. خير ربي يبارك. عطوا 11 ما شاء الله. الخير عطوا فيه 11 مليون. الخير هذا خروفات عطوا فيهم 5، عطوا فيهم 5، عطوا فيهم 5 ان شاء الله ما شاء الله. ها خروفات عطوا فيهم 5 ملايين. والخروف هذه واش عطوا فيها؟ 65 ما شاء الله. خرفان ذكور 57 ونص. هذو هاو سمعتوها عطوا فيهم 57 ونص. السلام عليكم. واش عطوا فيكم الخروفات ولا خرفان؟ خروفات ولا خرفان؟ هذا خرفان ما شاء الله. واش عطوا فيهم يا بابا؟ ما شاء الله. هاي قال لكم تباعوا. مهما يبيع مش خالص الموال. كمواطن؟ واش تشوف انت كمواطن السوق؟ المواطن تعبان مسكين. المواطن تعبان، المواطن حال ديالو كان زيادات. والاسواق؟ الاسوام شوية شوية كان مكان. اللي ما عندوش 10 ملايين ما عايدش. اللي ما عندوش 10 ملايين ما عايدش. قلنا الموال خاسر 100%. قلنا لا لا الزوالي يدي في 700 ما عندها وين لاحقة. فهمت؟ نعم سيدي. ربي يقدر الخير وخلاص. هاي صح. عطوا فيها حبيبي، واش عطوا فيها الخير؟ 43 و20 اناثي كلها، عطوا 43 و20 ما شاء الله. ها قد قلت لي تسمى اللي عنده 43 ها هو واش يجيب ما شاء الله. عطوه جمال جمال خير حبيبي 75 ما شاء الله. نعم خرفان عطوا فيهم 75. والسوق في السوق اليوم اخويا؟ مليح مليحة هابطة. ربي يبارك. الخير انا الصدق. والله 3 ملايين وذكر 37. 3 ملايين وذكر 37 ما شاء الله. 3 ملايين في الخير هذا. يا اخي مطبس تصور. 12 و200 مع بعضهم هذوك. وفي 12 و200 مع بعضهم هذوك. صباح الخير. صباح النور، واش عطوا فيها الخير؟ على بالي قداش عطوك الحاج؟ صوروا صور 36 ونص. 36 ونص. واش يقول السوق بابا اليوم؟ فاشلة. لا ما لا لا رب. الخير هذا عطوا فيه 57 ونص، قال لكم حايله. ما شاء الله. والخروف هذيك 42. خروف هذا ذكر عطوا فيه 42. ما شاء الله. هذا ما شاء الله عطوا فيهم 6 ملايين و50 الف. كور يا اخي. كور في خمسة ما شاء الله. يا اخي كنت نشوفك ما شاء الله. هما ينقصوا شوية باش الناس يعيدوا لهم. كاين واحد زواري كاين واحد ما عندوش ينقصوا له، الاخر ينقصوا السومه. علاه؟ حتى واحد ما عندوش باغي يعيد، الزواري ما عندوش ينقصوا له، يعطوا له، ينقصوا 200 300 معليش. بصح علاه يغلوا فوق القانون؟ واحد زواري لازم يعيد والله، كاينه ولا ما كاين؟ لازم يعيد، ما عندوش لازم يصدقوه يعطوا له. هذه انا نشوف فيها انا ما ان شاء الله تعيد الناس الكل. وقال الناس ما يصدقوش، حتى واحد ما عندوش ما يعطولوش. ما يعطونا بالزوار. والخير هذا عطوا فيه 46. ما شاء الله. هذا عطيته 46. 46 46. هو راه خير ربي ما شاء الله. هذاك والجدي هذا؟ الجدي 28. الجدي 28. والجدي هذا 28 ما شاء الله. الخير هذا واش عطوا فيه يا صاحبي؟ هذاك 11 وهذا 11 و200 10 و200 والملي 10 ونص ما شاء الله. 11 10 و200 و10 ونص. الخير هذا واش عطوك في الخير هذا حبيبي؟ عطونا 8 خويا جمال. 8 جمال ما شاء الله. هذا خرفان. خرفان مازالوا خرفان. 8. طيب 8 خويا. واش عطوا فيها بابا؟ 47 الخير هذا ما شاء الله. عطوا فيه 47. عطوا فيه 94 ما شاء الله. عطوا فيه 94 جماله. شنو سموك في الخروف؟ والله عطوني 48. 48 يسمى خروفه. خروفه ما شاء الله. عطوا فيها 48. خروفه 48. هاي تاع زوالي وسعيد ربي باش. تاع جماعة بعلوج هذه. تاع جماعة بعلوج. ما شاء الله. ايوا. تاع نبيل بعلوج ولد عايش بعلوج. ولد عايش بعلوج. هذوما راهم جماعتنا احنا. 48 الشيخ. ما شاء الله. هذو يخدموا النعجه والخروف الحق. عطوا فيها 48. الخير هذا عطوا فيه 15 مليون. ما شاء الله 15 مليون. الخير هذا قال لك معطوني فيه 48 و75 الف ذكور. هذوما باينين ربي يبارك. 48 و75 الف ذكور. 3900. الخير هذا عطوا فيه 3900. هذو اثنين normalement. اثنين. هذو اثنين عطوا فيهم 3900. انا راه في مسطورة خشتها ب 700000. قال لك ياكل في مسطورة 700000 هذا. ما شاء الله. 3900. عطوا فيها حبيبي الخير. الخير قال لك عطوا فيه 11 مليون ما شاء الله. 11 مليون. واش عطوك في الخير هذا ربي يبارك؟ عطوني 51. 51 جمال. فرات ما ساموكش ما شاء الله. هاي خروفات كما نقولوا حنا. هاي 51 جمال. هذا 4 يا خالد. واش عطوك في الخير يا بابا؟ واش عطوك في الخير؟ 35. عطوا فيهم 35 جمال. هادو 35. ايوه. هادو 32. وهادو الصغار اللي من هنا 32. هادو 32. هادو اللي من هنا 32 ما شاء الله. بعد هبطهم في منين تشوف. بابا 500 جمال. هذو خرفان ذكوره. ايوه خروفات اناثي ما شاء الله. والفراد ما ساموكش. عطوك 6 في اخره. بالفراد عطوه 6 ما شاء الله. والسموك الجاي 13 ربي يبارك. عطوا فيهم 13. عطوا فيهم 13 مليون. اكثر خير منا 36 39 ونص ما شاء الله. ذكوره يا جوز ذكوره جوز اناث يعطوا فيهم 39 ونص. والخير هذا هذه يعطوني فيها 5 ملايين و200. 5 ملايين و200 هذه ربي يبارك. وهذه 6 ملايين ربي يبارك. هاك واش عطوا فيها بابا؟ الخير واش عطوا فيه؟ واش عطوا فيها الخير هذا؟ 53 ما شاء الله. ها الخرفان. ها عطوك فيها حبيبي؟ واش عطوك في الخير؟ واش عطوك فيها؟ 52 ونص. 52 ونص.